عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم منصات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 878. وهندخل بقى في محور جديد عن الزكاة والضرائب، وده محور مؤلم شوية. بنقول كده: ليس فرضا على المؤمن دفع كل الضرائب في دولة المستبد. المستبد نفسه لا يدفع ضرائب، ويستحل الضرائب من الناس، ويعتبر ان ده ضرائب بتدفعه ده بتجيله هو يتصرف فيها كيف يشاء. انت ماشي ومعك شويه فلوس، راح طلع عليك واحد بالليل ومعاه مسدس، قال لك هات اللي معاك. فانت قلت اتفضل، خد خد خد، ومعاك فلوس تانية تحت ما طلعتهاش. هل انت حرام عليك في هذا؟ لا طبعا، لانه هو بيغصبك انه ياخد مالك. فانت لما تقدر تنجح في انك انت تهرب منه مال، يبقى انت بكده يعني عملت اقل قدر يجب ان تفعله لنفسك. نفس الحكاية المستبد، يعني هو الذي يقهر الناس ويستعبدهم ويأكل أموالهم ولا يدفع ضرائب. وحتى لما بيعمل قانون الضرائب بتاعه يبقى قانون مجحف. أنا أتذكر لما كنت مدرس في قسم التاريخ في كلية اللغة العربية بالقاهرة، إن كان علينا إن احنا نصحح أوراق الامتحانات. وكنت بدرس في كام كلية مادة التاريخ، في كام كلية في القاهرة وفي الأقاليم، وبالتالي بقى عندي حاجات قد كده إن أنا أصححها. وافتكر احنا كنا في رمضان، وكنت بشيل كل الأوراق التصحيح دي وأروح بيها، وأمشي شايلها على كتفي وأروح بيها وأسهر طول الليل أصحح وأصحح يعني بما يرضي الله جل وعلا. القانون كان إيه؟ ان انت ال 110 ورقه الاولانيين على حسب ما اتذكر ما بتاخدش عليهم مكافاه. بعد 1000 ورق تاخد مكافاه، ومكافاه ايه؟ مكافاه هزيله جدا. يعني انا كاتب هنا الكلام على فكره. يعني هو الواحد يصحح بالمجان في حدود 300 ورقه، وبعدين بعد كده بقى بياخد مكافاه وتخصم منها الضرائب، بحيث ان المكافأة لا تتعدى 300 جنيه. وانا اتذكر ان انا كنت صححت حدود 11,000 ورقة بالليل والنهار. حتى في الاخر خدت الحاجات كلها ورحت بلدنا وحريز وطلعت على السطح وقعدت اصحح. وفي الاخر 300 جنيه انا فاكر ان انا قبضتهم 210 بعد ده كله. في نفس السنة دي كانت محاكمة رشاد عثمان، وده ونشرت الصحف وقتها أنه حصل على إعفاء ضريبي قدره 5 مليون جنيه عن إحدى شحنات الخشب التي كان يستوردها. لما وصل مبارك للحكم وأراد تشويه سمعة السادات واخوه اخوه عصمت السادات، واللي كان شريك لرشاد عثمان، فقدم له المحاكمه وبقت بقى مصيبه كبيره قوي. وطرح بقى ان صاحبنا واخد اعفاء 5 مليون جنيه عن احدى شاحنات الخشب. والاخ رشاد عثمان ده كان اميا لا يقرا ولا يكتب. انا قعدت اقارن بين نفسي اللي انا عملته ده كله، التعب ده كله، اخد 210، والأخ رشاد عثمان خد 5 مليون جنيه عن إحفاء في إحدى الصفقات الخشب اللي جابها. ده كان نموذج للظلم في موضوع الضرائب. ده كان بقى في عهد الأخ مبارك في الأول، لما كان بيقول لك النزاهة والكفى مش له جيوب، وفي الآخر طلع إن هو سرق 700 بليون دولار من مصر. دول بقى اللي هم بياخدوا الضرائب بتاعت الناس، ودول عندهم بقى فلسفة حلوة قوي. يقول لك يعني ان هو يملك الارض ومن عليها، وان هو لا يسأل عما يفعل.
وبيعمل طبعا برلمان كده، برلمان دمه خفيف كده، يسقف له ويرقص له، وكله تمام التمام، ويفرض ضرائب كذا، والناس بتوعه ما بيدفعوش ضرائب، ده اللي هم اللي بياخدوا ضرائب الناس. و هل هنا بقى انت دلوقتي مظلوم ومقهور، والدولة ما بتعرف واحد وله سجل يعني في الضرائب بتطلع عين، وخاصة إذا كان موظف يعني بينخصم منه من المذبح، وبعدين بيقول له يعني بتظلم بعدين. آه، فهو مقهور على أن يدفع، وإذا مش دفع يبقى بيخش بقى في مصايب كتيرة جدا جدا. فهل ده إذا تمكن من الإفلات من الضرائب هل يجوز؟ أقول له يجوز، لأنك لا تأخذ حقك في هذا البلد، ولأن الذي يأكل حقك رجل مستبد ويحكم حكما ظالما شيطانيا. فبالتالي إذا قدرت يعني أن تنفذ من الضرائب بتاعته بقدر ما تستطيع اعمل. طب واحد يقول لي بس هما بيعملوا شوية حاجات حلوة، يعني بيعملوا في التعليم، بيعملوا شؤون اجتماعية، بيعملوا معاشات، بيعملوا كذا، بيعملوا مستشفيات، بيعملوا كذا. أقول له يعني أنت شايف الموضوع ده وبيعملوا كده، ممكن تدفع جزء من الضرائب، ممكن، ولكن المهم بقى ان انت روح انت بنفسك للمستشفيات، انت معاك فلوس وما دفعتش ضرائب، جزء كبير مش ما دفعتهاش، وقدرت ان انت يعني تخدع مصلحة الضرائب، خد الجزء اللي انت ما دفعتوش ده وروح للمستشفيات، ودي الناس الغلابة اللي مش لاقيه دواء، اشتري أجهزة للمستشفيات المحتاجة، شوف الطلبة اللي مش عارفين يكملوا تعليمهم ومساعدهم، شوف الناس اللي هم بتوع مساكن الإيواء، شوف بيوت رعاية المسنين، شوف بيوت رعاية الأرامل، شوف بيوت رعاية الأيتام. روح أنت الحاجات اللي هي المفروض الدولة تعطي فيها كل شيء، وهي تفرط في الحوفة، وقوم انت بسد نقص ما استطعت. يبقى انت في نهايه ربنا سبحانه وتعالى مش هيحاسبك انت دفعت الضرائب ولا لا، لان ده شغل يعني شغل ظلم. لكن ربنا هيحاسبك انت دفعت الضريبه، الزكاه اللي عليك، سواء كانت يعني للفقراء يعني والمساكين والوالدين والاقربين وابن السبيل، دفعتها ولا لا؟ انت دفعت الضرائب الزكاه اللي عليك ولا؟ ده اللي ربنا هيحاسبك عليه. اللي بياخده منك الحاكم سواء كان بياخده لنفسه وجزء منه بيصرفه كده او بيصرفه كده، ده بقى يعني انت لست مطالبا به امام الله سبحانه وتعالى، انت مطالب بان تعطي الصدقه الفرديه كما امر الله سبحانه وتعالى. واحنا تعرضنا لهذا كثيرا في الموضوع بتاعنا. فبالتالي انت في دولة المستبد لست مرغما على ان تدفع كل الضرائب، لكن يختلف الأمر حين تكون في دولة ديمقراطية. أهلا وسهلا بكم أحبابي، ونرجوكم حصة قرآنية في قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.